بنتكلم على الموضوع كريتيكال جدا، موضوع خطر جدا، موضوع خطير بجد. بين الشخير وحدوث تلف في الشرايين السباتيه. عيان الشخير ده عيان كل الانف والاذن. انا ببقى عارف ان العيان ده هيخش يقول لي انا عندي مشكله شخير وعندي مشكله توقف في النفس، ارتفاع في ضغط الدم ومشاكل في القلب. فترات تغيير الفصول دي فترات كارثيه. بينام ومش قادر يتنفس. اهلا بيك في عالم الجيوب الانفيه. الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. الحقيقه النهارده حوار مثير للغايه، وانا هبداه دراسه خوفتني. قال لك الشخير من الاسباب المهمه للاضطرابات النفسيه. ده كلام مهم قوي. يعني الشخير، الناس اللي بتشخر بيحس بقلق دائم، ممكن يؤثر ويؤدي الى تنامي المشكلات النفسيه عنده. وقال لك انه كمان انه اثناء النوم الشخير يؤدي الى مشكله، وهي انه الشخص نفسه بيتعرض الى انتقاد، فبيبقى شخصيته تلقائيا فيها حاله من حالات اما العدوانيه المستمر نتيجه الانتقاد المستمر اللي بيوجه له، او الدونيه، احساس ان انا اقل من الغير، ان انا فيها عيب. فاذا التقرير ده او الدراسه دي دراسه مقلقه. الشخير واحد من الاسباب التي تؤدي الى الاضطراب النفسي. الحقيقه النهارده موضوع مهم وحلقه طبعا مثيره وممتعه مع ضيفي العزيز الاسم المتميز الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره وصاحب الدكتوراه واستشاري العلاج بالليزر، وطبعا زماله الجمعيه العالميه للشخير والاوروبيه للشخير. اهلا بيك يا دكتور هشام بيه. اهلا بيك يا دكتور ايمن. الحقيقه انا عايز الاول قبل ما ادخل على العمليات والتطور اللي حصل فيها، الشخير ممكن يؤدي الى مشاكل نفسيه. اكيد اكيد. انت حضرتك مش متخيل لما تجيلي بنت ورافضه الجواز ورافضه اي حد يتقدم لها ورافضه الخطوبه وعندها 28 29 سنه، ومشكله حياتها كلها ان هي بتطلع صوت وهي نايمه، وما يصاحب هذا الصوت من ريحه وحشه في البق، غازات في البطن، خنقه وهي نايمه، مخنوقه وهي نايمه. والكلام ده كله اللي بيقوله لها مين؟ اللي بيقوله لها اختها، اللي بيقوله لها مامتها، اللي بيقوله لها زميلتها لو حد مثلا جه قعد معاها شويه ولا حاجه. البنات دي الحقيقه لو حضرتك تقعد وتتكلم معاهم وقد ايه هم بيعانوا اضطرابات نفسيه ورافضين الجواز تماما، الارتباط تماما. تخيل حضرتك واحده جات لي كانت معلقه بدايه خطوبتها وتعرفها على اي حد ان هي تستكمل موضوع الجواز الا بعد ما تتعالج من موضوع الشخير، لدرجه ان هي بعد ما عملت العمليه قلت لها اخبارك ايه؟ قالت لي انا النهارده اتولدت من جديد وهبتدي حياه جديده ادور فيها على شريك حياتي. ففعلا الحاله ده بتكلم على البنات، انا بتكلم بقى على الزوجات والازواج. انت مش متخيل حضرتك لما زوج ينام جنب زوجته بيتشخر جامد او هو بيشخر جامد وراجع تعبان وكسلان وطول النهار في الشغل ومش واخد كفايته من النوم، ونتكلم بصراحه اكتر، مفيش علاقه زوجيه مكتمله بينهم. العلاقه بينهم بتبقى شكلها الحياه بينهم شكلها عامله ازاي؟ مفيش ازعاج طبعا، ازعاج نفسي واضطرابات نفسيه مش بتؤدي بس للطلاق، بتؤدي ان هم ساعات يعيشوا مع بعض بس عشان خاطر الولد ولا البنت اللي مع بعض. كارثه في حالها. الطلاق كارثه وده كارثه، سيبريشن كارثه خطيره جدا. بالظبط. التطور حصل في عمليات التعامل مع سليب ابنيا او انسداد المجرى الهوائي، او اللي احنا بين قوسين بنقول العرض نفسه كعمليه، يعني الشخير. التطور وصل ازاي؟ احنا وصلنا لايه دلوقتي؟ الحقيقه يعني احنا نقدر نقول الحقيقه وزي ما بيقولوا كده وبصوت عالي وبقوه ان احنا واقفين النهارده في موضوع الشخير
بتكلم على مصر وبتكلم على السنتر، احنا واقفين على الارض صلبه جدا الحمد لله. من ناحيه الاجهزه احنا عندنا احدث اجهزه في العالم كوبليشن، ما فيش حاجه احدث من كده. ويمكن حضرتك انت لو شفت الاله اللي انا جايبها دي آلة قديمة. دي آلة قديمة جدا، دي أول آلة لاستئصال اللوز في إيه؟ في مجال الطب. كنا بنحط اللوزة حضرتك هنا كده في الجزء ده كده، وبنزقها كده وهي حادة جدا من قدام، فاللوزة بتتقطع. الآلة دي بتتقطع شبه اسمها بالظبط الجلوتين. شبه الناس بقى اللي مقصد. بتشرب سيجار. آه. لا، اللي بيشربوا سيجار عندهم حاجة زي كده بيستخدموها لقطع السيجار. بالظبط. فتخيل حضرتك التطور من آلة زي دي بتروح قصة اللوزة بطريقة عشوائية وما ينتج عنها من نزيف ومشاكل والتهابات، ويفضل ينزف وممكن يموت، إلى النهاردة الكوبليشن النهاردة يعني من أحدث ما وصل إليه التقدم في التكنولوجيا في العالم، اللي هو بنستخدم الطاقة في وجود المية لاستئصال اللوز والعمل عمليات الشخير. برضو عايز اروح لحته تانية مهمه قوي. منطقه المريض ده، منطقه مريض اللي هيكون معانا كمان شويه، اللي هو يعقوب محمد اسحاق. سنه مش صغير، سنه حاجه و70 سنه، 76 سنه. ده سن كبير قوي طبعا. طب ما ده ما يقلقش. انت عارف حضرتك ان عيانين الشخير عندي الرينج بتاع السن بتاعهم كام؟ ستينات. فانا بابا يعقوب زي ما بيسموه في السعوديه، هو راجل كاتب يعني اطفال شهير جدا، عنده 77 سنه. لا، راح المانيا قالوا له لازم تركب السيباب الجهاز، اشتراه ورماه بعد ساعه. قال لي انا صعب حكايه النوم ده، صعب ما قدرش يستحمل. بس ممكن طبعا يكون في احتياجات له في حالات معينه، لكن انا بتكلم على حل بقى. بالظبط كده. ف 77 سنه ويقدم على ان احنا نعمل له عمليه شخير، واضح ان هو تعبان، واضح ان هو راجل بالمنتاليتي دي مش هيجي يعمل عمليه الا لما يكون قاري وسامع وشايف والى حد ما مطمئن. الحقيقه بابا يعقوب من الشخصيات الحقيقه اللي تحس فيها بان الحياه مهمه. عايز يعيش عيشه هاديه، بيشخر بالليل، عنده مشاكل في التنفس، مش مرتاح. جاء كشفنا عليه الحقيقه وشفت لقينا عنده لوز متضخمه جدا، سقف حلق برضه ولهاه. عنده عضلات الحلق الحقيقه في السن الكبير اللي هو السبعينات ده بتبقى مرتخيه جدا جدا جدا. وعلى فكره اللوز احنا بنشيل اللوز مش بس عشان اللوز متضخمه قد كده ولوز كبيره، بالعكس انا بشيل اللوز لو صغيره جدا لكن مترهله. الترهل والارتخاء في اللوز هو ده اللي بيسد مجرى التنفس. فالحقيقه عملنا له العمليه، واحب قوي ان احنا نشوفه بعد العمليه وقد ايه هو مستمتع بان هو عمل عمليه. والراجل بيقول لك انا سعيد، انا اكبر واحد في العالم عملت عمليه لوز. فتخيل مدى سعادته كمان، ان هو بيقول لك انا دخلت موسوعه جينيس لاكبر واحد في الدنيا عمل عمليه لوز وعمليه شخير. الحقيقه احنا هنستمتع دلوقتي طبعا اخ العزيز الاستاذ يعقوب محمد اسحاق. يعني برضو شيء جميل ان الاخوه العرب يجوا مصر يعملوا النوعيه دي من العمليات او اي نوع من العمليات. ده شيء يسعدنا جدا، السياحه العلاجيه في مصر. الحقيقه طبعا يعني انا مش عايز اقول لك شخصيات مهمه جدا بدون ذكر اسماء، ورفضت طبعا ان هي حتى تتصور ولا حاجه، لكن بيجوا لي من دول الخليج كتير جدا وبيعملوا عمليات ويروحوا مبسوطين جدا جدا جدا. وده برجع اقول مره تاني ان الطبيب المصري الحقيقه بصفه عامه سمعته يعني داخليا وخارجيا وعالميا في اي مكان بيشرفنا الحقيقه تقدير للاخوه العرب لينا كاطباء المصريين على فكره تقدير كبير جدا جدا. يعني في دول عندها الطبيب المصري، في دول عندها الطبيب المصري ده رقم واحد في العالم. دي حقيقة. اليمن عندهم الاعتقاد ده كثير جدا من الاخوه في الامارات، عندهم يمكن الامارات يعني تم غزوها بشكل او باخر بوجود اطباء اجانب كثير هناك.
لكن الطبيب المصري هو المسيطر، وفي البرانشات القويه هو يعني في البرانشات اللي فيها بقى فنيات وبتاع لا، مصري حاجه تانية. حقيقه حقيقه الواحد بيسعد جدا ان الناس بتيجي ابريشيتنج جدا لينا، جايين سايبين دكاتره انجليز ودكاتره المان جوه من اكبر مؤسسات صحيه عندهم، وبيجوا عشان يعني بيختاروا احنا نتعالج فين ونعمل ايه بثقه وبراحه، ونحمد ربنا الحقيقه الفضل اولا واخيرا لله ان احنا بنكون برضو عند حسن ظنهم وبنضيف يعني كل يوم يعني اكثر واكثر ان احنا الحمد لله على هذا المستوى. انت بتنورنا وبتشرفنا، وهننتقل عندك في السنتر عشان نلتقي بالاستاذ يعقوب محمد اسحاق ونستمتع في الجزء الثاني من هذا اللقاء الممتع بحوار مهم مع واحد من الناس المهمه جدا في عالم الكتابه في السعوديه، وايضا بيعاني من برضه صعوبات اثناء النوم، والسن مش صغير 75 سنه 76 سنه 76 سنه. ربنا يديك الصحه والعمر، وطبعا دي شيء رائع جدا. ضيفي العزيز الاستاذ دكتور هشام ابراهيم، نورتنا وشرفتنا. اهلا بيك يا دكتور ايمن. خليكم بقى مع الاستاذ يعقوب عشان تستمتعوا تسمعوا منه ازاي كانت معاناته. خليكم معانا. اسمي يعقوب محمد إسحاق ومقيم في جدة. أنا جيت مصر هذه المرة للعلاج لأكثر من مشكلة صحية. دخلت على الإنترنت وطلبت حلقات برنامج الناس الحلوة للدكتور أيمن رشواني. فمن المشاكل اللي كنت أنوي أعالجها مشكلة عندي ألم في ظهري اسمه فيبروميالجيا، وألم في عضلات الظهر، وتوصلت إلى الدكتور المناسب لعلاجه عن طريق الإنترنت. بعدين لمعالجة مشاكل صحية أخرى دخلت على حلقات برنامج الناس الحلوة، وأنا بتفرج على حلقات البرنامج استوقفتني الحلقة عن علاج الشخير بالكوبليشن. وجلست أتفرج على الحلقة كاملة من ألفها إلى يائها. الشخير كان بيضايقني كثير لأني أحس لما أجي أقوم من النوم إن فمي ناشف، ويخليني أقوم من النوم كل ساعة ولا كل ساعتين. وكمان صوت الشخير عالي جدا، بيوصل للغرف المجاورة، بيزعج زوجتي، بيزعج الناس اللي بيشتغلوا في البيت. كان شيء يعني مضايق المزعج لكل الأطراف اللي موجودة معايا في البيت. عملت محاولة قبل حوالي 30 سنة في ألمانيا. دخلت مصحة أو معمل، نمت في ليلة، لبسوني طاقية لفحص فيها مليانة أسلاك لفحص حالتي أثناء النوم، وقرروا أنه ما في علاج لحالتي في ذلك الوقت إلا عن طريق جهاز يضخ الهواء لأنفي. واشتريته في ذلك الوقت قبل حوالي 30 سنة. اشتريته وجبته جدة وحاولت استعمله، لقيته غير عملي. يعني للأسف ما حاولت لأنه ما كان في أخبار لا محلية ولا عالمية عن علاج جديد للشخير. في الحقيقة لأني شفت حلقة الدكتور هشام في الناس الحلوة كاملة ما ترددت، وأقدمت بكل يعني شجاعة رغم أني أنا عمري حوالي 76 سنة 77 سنة. في الحقيقة لما كنت مع الدكتور وعمل لي الفحوصات اللازمة اللي هي عبارة عن فحص مجرى الهواء، مجرى الأنف،
وجده سليم، وبعدين عمل الفحوصات الثانية للحلق من الداخل، ووجد انه في يعني ترهل في الاعضاء الداخليه هي التي تحول دون مرور الهواء يعني سلاسه وبسهوله. وانه لازم اذا كنت انا مقرر انه انا اتعالج انه دي تصير عن طريق عمليه اسمها كوبليشن. اليوم هو اليوم السابع او الثامن للعمليه، اليوم الثامن، والحمد لله احس بتطور. النوم صار فتراته اطول، كان زمان انام لمده ساعه ثم استيقظ عشان اروح الحمام، الان لا، صار كل ساعتين، والألم موجود حتى الآن لكنه خفيف. أنا عمري 77 سنة. طبعا العملية صار فيها إزالة لواز، صار توسيع المجرى الهوائي بحيث أنه يعني كل شيء يصير طبيعي، والحمد لله. وكمان في هذا السن أنا لما عملت العملية يمكن أدخل موسوعة جينيس وأصير أول واحد كبير في هذا السن يعمل العملية بدون خوف. اليوم أنا ركبت تاكسي لمسافة طويلة جدا، فأثناء المسافة نمت، فلما وصلت المكان المطلوب قال لي سواق التاكسي ترى أنت كنت في طوال هذه المدة أنت نايم. قلت له طيب هل أنا شخرت؟ قال لي لا. قلت له طيب شكرا لك على المعلومة دي. ناس كتير قوي في مصر في فترات الثمانينات والتسعينات فقدوا أسنانهم الخلفية بالذات وطنشوا. الجيب الأنفي هيبدأ إن هو بالجرافيتي بالجاذبية الأرضية هيبدأ إن هو ينزل بالهواء اللي جوه الجيب الأنفي، وهيفضل ياكل الفك من فوق لحد لما ينزل لحد اللثة. أحسن نتيجة إنك تزرع على طول في يوم الزرعة، في يوم الخلع أسفة، مش بعدها بيوم، علشان خاطر البلاكلات والكلام ده كله في نفس الساعة. وأنا بقول دايما إن طب الأسنان في مصر بالذات في ميزة أنا ملاحظها، طموح طبيب الأسنان المصري أكبر من طموح مرضاه.